السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. معاكم توت عنخ آمون الملك الذهبي. كنا اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن خلفاء الملك خوفو، وعرضنا حقيقة الصراع بين أبنائه على الحكم، وعرفنا الملك الثالث في الأسرة الرابعة الملك جدفرع فترة حكمه وإزاي انتهت. تعالوا النهاردة نتعرف على رابع ملوك الأسرة الرابعة وباني ثاني هرم من أهرام الجيزة، هرم خفرع. لو أول مرة تشوفنا ياريت تدعمنا باشتراك وتفعل الجرس. يلا بينا. الملك خفرع هو رابع ملوك الأسرة الرابعة في الدولة القديمة. هو ابن الملك خوفو وشقيق جدفرع، وهو من شيد الهرم الثاني بالجيزة، والذي اختار له ربوة عالية خلف هرم أبيه. وبعد أن نجح خفرع في إزالة الخلاف بين أفراد الأسرة والتوفيق بين كافة الأطراف، بدأ في بناء مجموعته الهرمية التي تعتبر بحق واحدة من أعظم المنشآت في الدولة القديمة. صمم مهندسو خفرع هرمه على نمط هرم أبيه، وإن جاء ارتفاعه أقل منه بضعة أمتار، وكان له مدخلان في الناحية الشمالية، كما كان مكسو كغيره من الأهرام بكساء خارجي من الحجر الجيري الممتاز. وقد بقى لحسن الحظ جزء من هذا الكساء عند قمة الهرم. وقد ألحق بالهرم معبد للشعائر ومعبد الوادي يربط بينهما طريق صاعد، ويعتبر معبد الوادي من أحسن وأكمل النماذج من هذا النوع من المعابد في الدولة القديمة، وهو معبد بني من حجارة الجرانيت إلى جانب الهرم، حيث يمتد جسر يربط بينه وبين الهرم، وفي داخله توجد عدة تماثيل للملك خفرع والإله حورس، وهذه التماثيل مبنية من حجارة الديوريت. ومن الجدير بالذكر أن معبد الوادي التابع لهرم خفرع هو الوحيد من معابد الدولة القديمة الذي لا يزال قائما وكاملا إلى يومنا هذا. تمثال الملك خفرع المصنوع من حجر الديوريت الأخضر، وهو من أصلب الحجارة على وجه الأرض وأكثرها ندرة. التمثال يمثل الملك خفرع على كرسي ليس له ظهر، مرتديا رداء النمس رمز الملكية المصرية، ويرتدي ذقنا مستعارا للدلالة على الهيبة والوقار، ويرتدي النقمة في الأسفل، ويجلس باسط ذراعه الأيسر على ساقه اليسرى، أما اليد اليمنى فهي ممدودة على ساقه اليمنى، وقد قبض كف يده. ويوجد خلف رأسه الصقر حورس. ومن العجيب أنه لا يمكن مشاهدته من النظرة الأولى للتمثال، بل يجب مشاهدته من الجانبين أو الخلف. ويعد التمثال آية من آيات فن النحت في عصر الدولة القديمة. ارتبط اسم خفرع ومنطقة الجيزة بأثر لا يقل أهمية بأي حال من الأحوال عن أهرامات الجيزة الثلاثة، وهو تمثال أبو الهول الذي يجمع بين جسد الأسد ورأس الإنسان، والذي يرابط عند حافة الصحراء إلى جانب معبد الوادي للملك خفرع. ويعتبر هذا التمثال معجزة للنحت في عصره، لأنه منحوت في الصخر الطبيعي للهضبة، فقد كانت الصخرة التي نحت بها التمثال جزءا من أحد المحاجر
التي استخدمت في عهد خوفو، ثم هجرت لعدم صلاحيتها. ولما جاء مهندسو خفرع وجدوا أن هذه الصخرة ستشوه المكان عند معبد الوادي، رأوا الاستفادة منها بنحت هذا التمثال. يبلغ طول أبو الهول أكثر من 50 مترا، وارتفاعه حوالي 22 مترا. وقد اختلفت الآراء حول ما يمثله هذا التمثال، فالرأي القديم أنه يمثل الملك خفرع، جامعا بين قوة الأسد وحكمة الإنسان. والواقع أن التمثال نحت في عهد هذا الملك، ولكنه يمثل إله الشمس حور آم أخت. والدليل على ذلك المعبد الذي يواجهه التمثال، حيث كانت تجري له فيه الطقوس الدينية، وقد ظل ذلك واضحا في ذهن المصريين طوال تاريخهم، حيث اعتبروه تمثالا للإله حور إم أخت، وكانوا يتعبدون له ويقيمون اللوحات باسمه. ومن أشهر هذه اللوحات تلك الخاصة بالملك تحتمس الرابع من الأسرة 18، والتي تعرف بلوحة الحلم. ولا يسعنا الآن إلا أن نذكر واحد من عباقرة مصر في الدولة القديمة، هو أمير وعالم ورجل دين ومهندس بارع وكاهن ووزير الملك خفرع. هو المهندس عنخ إف، مهندس الهرم الثاني في الجيزة، هرم خفرع، وكذلك مهندس تمثال أبو الهول، وكمان شارك في بناء الهرم الأكبر هرم خوفو. لو عجبكم الفيديو ياريت تدعمونا بلايك، ولو لسه ما اشتركتش في القناة اعمل اشتراك وفعل الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتنا.